السلام عليكم. هادي chaudière Sonudival à condensation. هادي كان فيها، جابها لنا السيد من تموشنت تاع عمي محمد، كان فيها problème تاع الغاز. ها عمي محمد، ها راهي شعلت la flamme تاعها كنت تشوفوا. ها عمي محمد، شا تقولنا على chaudière تاعك؟ راها marche والحمد لله. ها جانا خوتنا من نسيفو. ها الحمد لله. الشيخ نتاعنا الازهر. نحيو عمي الازهر. ها راهي la flamme تاعها شاعله، ريقليناها. هاي température تطلع normal الحمد لله. dédicace العمي الزهر. dédicace العمي الزهر mille fois cent fois. القديم حبو والجديد لا تفرط فيه. والله باين هذه. هذا هو الجديد. هذا هو الجديد. بصح القديم عمرنا ما ننسوه. باين هذه القديم عمرنا ننسوه. وطلع تاني سيفو صوفيا تاعنا. هيا هذه هي خويا.